حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه، كان في هديه منهجا وسطا، كانت تصعده بسمة البسطاء. سيد في الكرم قمة في العطاء، مصطفى مصطفى منبع للصفا. سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل